قد تتساءلون في وش كانوا الجزائريين آلاف السنة بكري يهزوا المواد السائلة كالماء والزيت. هاد المواد كانوا يهزوهم في les amphores، و les amphores هادم نشوفوهم معروضين بمعظم متاحف الجزائرية ومتاحف العالم، كيف هذه اللي معروضة في متحف هيبان بعنابة. Les amphores مازالوا يخدموهم ليومنا هذا، ونلقوهم يتباعوا في معظم محلات الحرفيين. ومن المناطق الجزائرية اللي تصنع les amphores منطقة القبائل، حيث نلقاو les amphores تاع القبائل معروضين في أكبر متاحف العالم. ونترككم مع هذه الصور لبعض الأنفورات تاع القبائل في متحف British Museum في لندن بالمملكة المتحدة. لكان حاب تشوف المزيد من الفيديوهات حول السياحة الثقافية وتاريخ الجزائر، اشترك بالقناة واترك تعليق خلي فيه رأيك.